La pharmacie ما شاء الله كلشي عندها. هذا ال marché هنا تاع كاركينطا بناته CPR وكولت والله العظيم بناته شركة CPR après كولت. دخلت عليكم. خرجوا من النار والله لا بنات CPR وكولت في التسعينات. عندي خالي نخدم comptable معاه، نشرو papier mouchoir منه. انا سمعت البراح دارها واحد خياط قرابة، سمعت البراح يدور سفينة العاصر مشيتها، يقول لي مازال نقدر. ادخل ادخل. هو هذه هبه. هذا قال لي ندليك. والله العظيم نقول هذه طايرتي يموتوا ما يسيبوك لا بيه. يدير لي انا انت اللي قعدت رينك. قلت لك راك داير، قال لي خير منك. يقول هي غادي دروك نجيبها موراه. السلام عليكم. كنعطيك ديمي. ايه تشوف. Donc غادي نروح نجي نشوف التشريله parce que كلاني خاطر شفتنا في طريق لارتي كانوا حاطين هذوك les jouets تاع بلاستيك. هيا كل ما نخرج نلقى نشري ديك 50000 60000 je suis obligé وتاع بلاستيك وابو مدرح. Alors دروك je suis obligé نروح عند كاين واحد الحانوت هنا يبيع les jouets، معليش نخطف له حاجة خليه يخير حاجة صاي غادي نشري ديال باش يسكت علينا. توفيق الحقره على بالكم بلا ما نحكي لكم. راك نشري له هكاك باش من تما نعاودو نولوا نطلعوا للحفره نشوف شوية تاع طماطم شوية تاع بصل. وكما شفتوا ال marché couvert تاع القرابة خاوي dommage. Marché شباب نقوه ستيكو وكش، mais malheureusement مانيش عارف شراه صاري والله ما فهمتش. وهنا غادي نخرجوا لل cimetière. نطرك الصياغة كيبيعوا الذهب يبيعوا، فهمت؟ كيما في المدينة الجديدة طحطاحه وترك صياغة. منا يبيعوا الذهب منا، هادو منا les mécaniciens les cyclistes الفيلويات، ومنا هادو يبيعوا كاع الذهب يشرو عليك الكاسي، فهمت؟ ترك صياغة يقولوا. غادي نخرجوا في ال cimetière، مقابره تاع نصارى، كاينه تاع نصارى وكاينه تاع اليهود، كاين زوج هنا في بن عباس، كاين زوج تاع المقابر. من غير الذهب. Papier mouchoir كيما هكاك، شوف 10000 شحال فيها هادي؟ فيها 10. خير ما تقعد تشري à chaque fois تشري عند par exemple un bureau tabac ولا شري عليه، كاين يبيع لك ماشي يبيع، كان يبيعها 1500 دروك بدلت 2500 2000، شريها ب 1000 فرنك، شاجها ب 1000 فرنك شاجها ب 1000 لل 2005، ما يديش 100 دورو ولا يدي triple، راك فاهم حسيت 2005 يدي triple، normalement يدي 100 دورو في الحبة ولا يدي triple 2005. غادي نخرجوا لل cimetière. هادشي له jouet بو خفيف لي ديزات. عرفت ندي عند هذاك تاعنا وين حقها منا ولا من هنا ومنا، روح شوف. خلاص شوف. هاو بتشري عند هذا، نشري عند هذا. هاي اشري شارك باغي تشري. ماشي خير هنا خير من هذوك تاع طريق l'antique. واه هيا ادخلي. هيا علي بابا تاع توفيق. السلام عليكم. هيا خير حاجة بوك خلينا نعطوها. لا ما عندي ونطلع غير هنا لتحت. واه حاج كي راك؟ لاباس. ايوا لاباس الحمد لله. هذا خاطر شوف حاجة شابه خلينا نعطوها. اي خير في خاطرك خويا. حرام الوطن، حرام الوطن شابين مني. دير l'auto شوف شوف هاهم روح شوف. دي هادو شوف روح شوف. او كميونة شابة هادي غتبان لي انا. لا انا هذا. شوف شوف فيها. هادو l'auto. وين نهدر هكا؟ لا هذاك شريتها لك خطرة وما لعبش même pas بيه وهرس تحته فيه. ما نشريش حاجة اللي شريتها déjà. هاو هادو الشابين، شوف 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 هادو الشابين. اوه شابين هادو الوطا، هادو متان هادو. توفيق صامت. اروح غير تاع البنات من تما، روح توفيق. هادو تاع البنات، اروح منا، اروح. اروح. ورا. ورا هذاك تاع البنات. زمارة. زمارة بنتك. وديها شو اروح شو كميونة كي شابه. عندك ديها. فكرون هذا. فكرون تاع معليش. اروح شوف شوف الشاب، اروح دي حاجة نلعب بيها، اروح. طيب. شوف شوف. دي هذا. ندوه معليش، دي هذه راه منسوفة. اي روحي. اي روحي. اي c'est bon عمي. عطيني واحد اخرى نبغي. واه. راهم هاي. توفيق. توفيق والحقرة. هاي حاجة. هاي لا يعاونك بارك الله فيك صحيح. هاي c'est bon c'est réglé توفيق. تخليني tranquille. هاي روح. Enfin هاي روح. شي زعاف توفيق. توفيق غير ساحفة راك فاهم. شو على حرنا على فكرون الصغر. Gonflable. هذه الانترنت تاع les DZ. Algérie Télécom. راك ديت Algérie Télécom. نقعدوا بلا connexion. 305 la belle époque وقت الزين. اي oui.